ملي كتكون زوفري، sac à dos فيه كرصون، سروال، تيشيرت باش تبدل، حيت غادي تصبر الاخر وتسنى تينشف وهي غادي وما كاينش مشكل. ملي كتزوج كيولي عندكم جوج سيكان، تولي شوية تبان، هي كتبان، كتزيدو على شي تويشيات dentifrice، واخا ما غسلتي سنانك بحال هنايا. المهم نهار اللي كتمشي معاه كيجيو الوليدات وكتولي هادشي الربع ديال داكشي اللي خاصك دير على قبلهم هما، وانت كتبقى بداك ال sac انت والمرا داك ال sac، وكترجعو دوك الكراس الاولين وتازوفريت الاول والسروال، وكتسنى تيشيرت باش ينشف. يلا غادي نمشيو ان شاء الله. دابا راه مازال ما نعش، 10:30 هادي ديال الليل، نحط نعمر المسائل وغادي نمشي نتكا واحد شوية ونديماري. السلام عليكم. لا. السلام عليكم ومرحبا بكم في تسافيره جديدة من وراء. voilà، ما خرجت من السبيطار، خدينا واحد شوية ديال الراحة، ولكن غنطلب منكم طليبه واحدة. voilà، bien sûr من بعد ال like وال partage ما تقولوش للطبيب، حيت الطبيب قال لي ما تسافرش، ولكن انا ما نكذبش عليكم صبرت شحال وقلت غادي نخطف واحد يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام، ولكن غادي تشوفوا فاش غادي نمشيو، لا في bungalow ولا في cabanon ولا في دار ولا في كرفان، وغادي تفرجوا. يلا مشينا. صباح الخير، السلام عليكم، مرحبا بكم. كما قلت لكم معنا واحد اللعيبة هي اللي لا ماشي الكرفان ولكن la tente. voilà كيما وريتكم. Donc بلاصينا الطوموبيل هنا قدام، كتشوفوا الطوموبيل hop، et après كنحل ال coffre و كندير واحد الضليله هنايا كنحطوه بلات العيبات. دابا الصباح، البارح كنت باغي نوريكم كيفاش اللعيبات ديشارجات الكاميرا ووصلنا شوية معطلين، donc قلت ما غيبقاش عندي الوقت، غادي نمشيو نشوفو شوية ال camping اللي قدرت نصور. كاين الصهد شعل العافية، يلا مشينا. فقنا ضربنا واحد عويمه صغيرة، donc نص ساعة كنا هنا في la piscine. كما شفتوا la piscine ها هي نقية صافية زوينة. بغيت نعرف غير واحد الحاجة، علاش les piscines دابا حنا في شهر 8، في السيمانة الثانية ديال شهر 8، و la piscine باقا صافية ما باقي زوين، ما عرفتش علاش. حنا دائما في المهم كنت كنخدم في des centres في المغرب، كنا كنخدمو في des résidences في البلايص هكا و les campings حتى هما، كضرب واحد جوج سيمانات كيبان لك الماء خضر لتحت ما كيبقاش كيبان، علاش الله اعلم. داك المهم ودابا جات وقيت الغدا، غادي نضرب واحد الشويه خفيفة ظريفة. غير هو كاع الكور اللي داز من حدايا كيبقى يشوف فيا وكيقول او هذا غيتغدى دابا، حيت دابا 6:30 ديال العشية وهذا يلاه الغدا. غنتغدى بالخف وغادي نمشيو نخرجوا، حيت كاين واحد ال marché nocturne ولا واحد السوق بالليل كيديروه بالليل في واحد المرسى، غنمشيو ندورو نشوفوه ونتفرجوا ونشوفوا شنو كاين فيه. بقاو معايا. Hop là، السلام عليكم، عاودنا رجعنا معكم في واحد الوقيته اخرى ومعلومه اخرى. اللي بغيت نقول لكم هو ان البلاصة اللي كاينين فيها سميتها Rochefort، يعني بلاصة ما معروفاش بزاف، هي قريبه La Rochelle. La Rochelle اللي معروفة اكثر و La Rochelle هي اللي فيها جزيرة الكنز. بغيت غير نقول لكم هنا درنا دويره تقريبا فيها ساعتين، لقينا فيها بزاف ديال الحوايج. شفنا ال bateau pirate اللي غادي تشوفوه، شفنا غير في المرسى دايرين بزاف الحوايج. مثلا هاد البلاصة هادي كاملة اللي كتشوفوا فيها هي musée des marins، فيها جميع الحوايج التاريخية المتعلقة بالبحر، يعني pirates، التاريخ ديال البحر. كما كتشوفوا هاد المدافع هادو اللي حاطين هنايا. وكاين واحد الفكرة اللي غنتقاسمها معكم، علاش ما يديروهاش في الصويره؟ هادو مسدودين بواحد ال produit، ما عرفتوش خشب ولا شي حاجه، مسدودين باش ما يبقاش يتلح فيهم الزبل، لانه شحال ديال الناس كيلحوا الزبل في هادوك les canaux، هذوك المدافع اللي كاينين في الصويره، اللي كاينين في الجديده، كيتوسخوا بزاف الحوايج. donc voilà، هادو من الحوايج اللي تقاسمت معكم في هذا ال vlog هذا، وغادي نتحركوا واحد الدار كيتسناو فيها. السلام عليكم. ومن بعد شوية ديال الثقافة والتاريخ غادي نمشيو نتمتعوا واحد شوية في واحد القرية ديال الالعاب كاينه غير هنايا، اللي كتكون كل صيف باش يتمتعوا الوليدات وغادي يقصروا واحد شويه. ما تنساوش commentez، ديروا j'aime و partagez، راه كيعاوننا بزاف. Animation. لا. Animation. Ah.